السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. والنهاردة يا حبايبي هنعمل مع بعض الكفتة. هنعمل مع بعض كفتة بمكونات سهلة خالص وبسيطة، من غير ما نحط بهارات كتير ومكونات كتير. كل الحاجات دي بتغير في طعم الكفتة، لكن دي كفتة طبيعية بجد. يلا نسمي الله ونشوف المقادير ونشوف عاملين ايه. معايا ربطة بقدونس صغيرة، كيلو الا ربع من اللحمه، وثلاث بصلات صغيرين، وقرن فلفل حامي او بارز زي ما انت عايز، وفلفل اسمر، وبهارات كفته. هي دي مكوناتنا بس. هبدا بقى اجيب الكبه واحط فيها البقدونس بالشكل ده. طبعا ما تحطيش العيدان، حطي الورق بس. وبعد كده برضه احط البصل قطعته بالشكل ده، وبعد كده احط الفلفل، وبعد كده احط حته من الدهن الضاني بيديها طعم حلو قوي، اللي هي حته من اللي هي كده بتديها طعم بجد فظيع. طبعا لازم يكون اللحمه اصلا فيها ماده دهنيه عشان تديكي دسامه وطعم حلو قوي. وبدات طبعا افرم كل المكونات دي مع بعض، وبدات افضيها بالشكل ده كده، وهنزل بعد كده باللحمه. وبعد كده احط فلفل اسمر وبهارات كفته، وهبدا بقى اخلط كل المكونات دي كلها مع بعض. اخلطها كويس جدا علشان لما بتيجي تصبعي الكفته بتبقى متماسكه معاكي كويس جدا. وبدات طبعا هنا ما كنتش حطيت ملح، بدات احط ملح. ده خلاص جهزت معانا وبقت معانا بالشكل ده. هبدا بقى اجيب صاج او صينيه وادهني شويه زيت، وهبدا بقى اصبع في الكفته. طبعا بتصبعيها باي حاجه عندك، ممكن بعصيان الشيش طاووق، بسيخ لو عندك، او بظهر المعلقه او ظهر الشوكه زي ما انتم شايفين بالشكل ده. انا هنا بدات اصبعها بظهر الشوكه علشان بعد الكفته ما تستوي تبقى مفرغه من جوه وجميله قوي. زي ما انت شايفه الكفته متماسكه معايا كويس قوي علشان خلطت كل المكونات مع بعض كويس قوي. فطبعا لما بتخلطيها كويس بتديكي صباع كفته حلو قوي كده. خلاص خلصت معانا كميه الكفته. هبدا بقى احطها في الفرن. اول لما بحطها في الفرن بولع الفرن من تحت بس، ما بولعش عليه من فوق، وهفضل بقى اقلب في صباع الكفته من فوق لتحت لغايه لما الكفته تستوي معانا. بعد الكفته ما تستوي بروح مولع الشوايه عشان تديكي لون التحمير كده. خلاص استوت معانا وبقت معانا بالشكل ده. انا هنا كنت بحمر فحميه طبعا وبجهزها للكفته لغايه لما الكفته تستوي معانا. هنبدا بقى نجهز ورق فويل صغير كده عشان نحط فيها حته الفحميه اللي احنا حمرناها بالشكل ده كده. اروح حاطه عليها نقطه زيت صغيره. تبدا بقى في الوقت ده تغطيها بسرعه باي حاجه عندك علشان الدخان بتاع الفحمايه يدي للكفته طعم الشوي وريحه الشوي، يبقى فيها جميل قوي. وبعد كده هبدا بقى طبعا اخد صوابع الكفته واحطها في طبق التقديم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وهبدا بقى ارش عليها شويه بقدونس. وبقت معانا بالشكل القمر ده. والله يا جماعه فظيعه، خفيفه كده ومش مكتومه، بجد فظيعه تحفه بجد. مش قادره اقولك على جمالها. لو انت جربتيها مش هتبطلي تعمليها، وبجد جربيها واستنى رايكم في الكومنتات. وده كان الفيديو بتاعنا النهارده، بجد يا رب يعجبكم. وما تنسيش تعملي لايك وشير ومتابعه للقناه عشان يوصلك كل فيديوهاتي. واشوفكم على خير الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.